قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد ربي زدني علما ربي زدني علما ربي اشرح لي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين